السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما هي الكحة أو السعال بشكل عام؟ بداية، الكحة أو السعال هي ردة فعل طبيعية تقوم بها الرئة لتنظيف القصبات الهوائية، وهي أيضا عمل لا إرادي كما نعلم، وفي بعض الأحيان تكون إرادية مفاجئة متكررة لتفريغ المجاري التنفسية العلوية، سواء كان من المخاط أو من أي شيء آخر نتيجة وجود بعض المشاكل المختلفة. ولعلاج الكحة أو السعال نستطيع شرب يوميا كوبا من الماء الدافئ مع معلقة من العسل على الريق، وأيضا نحاول أو نكرر شرب المشروبات الساخنة. وكما نعلم يجب علينا تناول بعض الحمضيات وأخذ الوقت الكافي في النوم ومحاولة الراحة، وبإذن الله سوف نعفى ونعالج. وأيضا نستطيع الاستعانة أيضا بمحاولة أكل الشوكولاتة الداكنة، فهي تساعد أيضا على الأحبال الصوتية بشكل كبير جدا. إلى اللقاء.